وكيكون داخل لواحد المستوى اللي هو داخل سوق راسو. اش كيبي يدير؟ كيبيع المشاكل. انت بغيتي المشاكل، احنا معاك في المشاكل. كاين الحرارة في هنا في البلاد، واحنا معاك في الحرارة في نفسنا في نفسك. حنا قلتها لك هوا ادوية الحكار اللي كتبي تحرم على الفقراء رزقهم، المسخ الميكروب. يقول الجعيدات، الجعيدات راه قاعد كيدور بحال الكلب في القنوات. ها تلق الشياطين يدوروا يقلبوا لك على موضوع. ايوا اشنا هو؟ ياك انت اللي بغيتي المشاكل، ياك انت اللي بغيتي الحكره، ياك انت اللي كتقلب على المستوى بحال هكا، بغيتينا نقول لك نهضروا عليك كل نهار. ياك قلتي ما عنديش محتوى. اشنا المحتوى ديالك؟ انت اللي كتضحك على العيالات. انا محسن، انا محسن كنعطيو وكنديروا الخير وكنديروا. والعيد هذا شحال من وحده شريتي لها العيد؟ هادوك العيالات اللي كيبقاو قاعدين كيتسناوك تشري لهم العيد، شحال من وحده شريتي لها العيد؟ بين لينا لا كنتي راجل، بين لينا، ماشي الهضرة، الهضرة ما كتاكل خضرة. بين لينا، ورينا، قول ليها مرا ها مرا ها مرا ها مرا، حيت كنعرفك انت هي العيالات، ما الرجال ما عندكش معاهم. انت عزيز عليك تشمي ريحه العيالات، الرجال لا، الرجال كتحقد عليهم وكتبيت دير فيها بطل. يلا دابا الهدف ديالك انت الاساسي كله هو لا، هذا هو باش كنقول انا كاينين بعض شي عيالات اللي ما عندهمش فكر، وكون كان عندهم الفكر بحالك انت والله ما ندخل عندك. عرفتي؟ حيت انا ما ندخلش عندك وما يشرفنيش ندخل عندك، حيت انت واحد الانسان كذاب منافق، كتضحك على الفقراء وكتضحك على المساكين، ما عندك شي حاجة اللي هي كيستافد منها الانسان، ما كتهضر على هذاك اللي هو المشروع اللي غادي تهضر عليه، ما كتهضرش، كتهضر على التشيطان وكتقلب على جعيدان. نعلاه الله اليوم الدين صبا صبا، هذاك حتى هو النعله كتنزل عليه بالليل وبالنهار، بحالك بحالو. حنا غاديين معاكم، غاديين معاك في الحرب، في اي حاجة، اي حاجة بغيتي حنا غاديين معاك فيها. اتفق معايا؟ غاديين معاك اي حاجة بغيتي نمشيو معاك فيها. قلنا لك عطينا اتساع، قلنا لك راه ما اديناك، ما هضرنا معاك، ما حتى شي حاجة. وانت بغيتي دير عليا مسلسل، حتى انا ندير عليك مسلسل. هادوي شحال من واحد شريتي ليه العيد هاد الايامات؟ هادوك اللي كتقول لهم نعطيكم الدواء، ها ايوا الناس اللي كتقول لهم راه غادي نبارطاجيكم ونطلع لكم القناة، راه كتجيني الخبار. هادوك العيالات اللي قلتي لهم حكا دابا نعاونكم ب super chat وغادي نعاونكم نطلع لكم القناة، وتطلع قناتك بعدا انت اللي كتعطي عليها الكذوب وكتعطي عليها النفاق وكتعطي عليها. عرفتي علاش دايرين لك دابا طالعين عندك واحد شوية المشاهدة؟ هادوك الفقراء مساكن اللي بغاو الحولي كيتسناوك باش تعطيهم الحولي. والله العظيم الا هما اللي طالعين عندك مساكن كيترجاو الله يكون عندهم هما الايمان، كون كاع ما يدخلوا عندك، كون مشاو دبروا على راسهم ويلقاو باش يشريو الحولي. اشنو غادي يبداو يتسناوك انت بحال شي حاجة اللي بحال شي منزوله باش تشري لهم انت الحولي. اش تشري لهم؟ الحبس اللي تشري لهم انت. انت ما كديرش الخير. علاه اللي كيدير الخير كيدير مسلسل الحلقة 4 شهور ولا 5 شهور وكيضرب في واحد الفقير، انت كدير الخير؟ انت ما فيك خير، ما كدير خير، عمرك ما دير الخير. انسان مستفز، انسان ما عندك شي انسانيه ولا شي رجوله. والو، شي حاجة اللي هي زوينة ما كايناش.